Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais partager avec vous la recette du miel fait maison et le cornet caramel beurre salé, super bon et très facile à préparer. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اش ام ديليس. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله بغيت نتشارك معكم طريقه باش كنحضر العسل بالسكر حبيبات، وصفه اخرى الكورني باللوز والكراميل. لذيذ بزاف ومذاق مميز وسهل في التحضير، نتمنى يعجبكم. الوصفه الاولى غادي نحضر العسل. جو بريباري لو ميل. بالنسبه للمكونات عندي 2 كيلو ديال السكر حبيبات، لو سكر en poudre إطرو ديال الماء، 1 لتر دو كما شفتوا معايا 2 كيلو بإطرو ديال الماء. وعندي إكليل الجبل، الزير، لو روماران، الزعتر، لو تان، العود ديال القرنفل، لي كلو دو جيروفل، شرائح الحامض دوائر لقطعتهم رقاق، لو سيترون اون فين رونديل، والقشره ديال البرتقال اللي حيدت ليها الجهه البيضاء، لي لاميل دورانج après avoir enlevé la partie blanche. وفي واحد الطنجره غادي نوضع الماء dans une marmite. je vais mettre l'eau، نضيف السكر، je rajoute le sucre، نحرك مزيان حتى يذوب ليا السكر مع الماء. je mélange le sucre et l'eau pour le faire dissoudre. نضيف الشرائح ديال الحامض، ناخذ واحد الثوب صغير غادي نوضع فيه الاعشاب ديالي والقشور ديال البرتقال. je vais faire une aumônière avec les herbes et les lamelles d'orange. ونسدوها مزيان باش الاعشاب ما يطيحوش في الماء، وحتى الا طاحوا ماشي مشكل. ملي يوجد العسل قبل ما يبرد نصفيوه، نوضعوا السريره ديالنا في الطنجره. جو مي لومونيير دون لا مارميت، نوضع الطنجره على النار كيما طلع الغليه الاولى، نقص النار تكون مهيله ونحسب 45 دقيقه بالضبط. جو مي ما مارميت sur le feu. une fois il commence à bouillir je compte 45 minutes exactement. هنا كتشوفوا معايا الذره ديال الحامض مازال ما تذهباتش، يعني العسل ديالي مازال موجود. la couleur de mes rondelles est jaune، mon miel est toujours pas prêt. ومن بعد ما داز 45 دقيقه تماما كما كتشوفوا معايا القشره ديال الحامض ذهبات. après 45 minutes exactement les rondelles sont dorées، mon miel est prêt. j'enlève l'aumônière et les rondelles de citron et je le laisse refroidir. نزول الصريره والحامض ونخليه يبرد. وكما شفتوا معايا بالسكر سنيده كيجي تماما بحال السكر القالب، جا عاقد ومنسم، وبهكا المعسلات ديالنا يشربوا مزيان ويبقى لاصق عليهم العسل. والا برد العسل وحسيتوا به قاصح، يعني غفلتوا عليه وفات الوقت ديال الطياب ديالو، ماشي مشكل، رجعوه فوق البوطه وضيفوا ليه نص كاس ديال الماء سخون. كما تجي عليه الغليه الاولى نطفيو عليه. ندوزو للوصفه الثانيه. غادي نحتاجو بودره اللوز. pour ma deuxième recette on aura besoin de la poudre d'amande، farina، la farine، كاس ديال الحليب، الكميه كتبقى على حساب النوعيه ديال الفرينه اللي عندكم، لو لي، ما الزهر، لو فلور دورانجي، الخل، الفينيغر، صفار بيضاء، ان جون دوف، 2 معالق ديال الزبده دايبه مخلطه مع معلقه ديال الزيت، لو بور فوندو ميلونجي افيك l'huile، واحد الساشي ديال فاني، ان ساشي دو فاني، معلقه صغيره ديال الخميره الكيماويه، لا ليفور شيميك، معلقه ديال القرفه، لا كانيل، رشه ديال الملح، une pincée de sel. في واحد الاناء غادي نوضعوا المكونات الناشفه. بالنسبه للبودره ديال اللوز تقدروا توضعوا غير نصف الكميه ونصف الثاني ديال الزنجلان، او الكميه كاملها ديال الزنجلان كيبقى على حساب المتوفر. dans une assiette creuse je vais mettre tous les ingrédients secs. نخلط هاد المكونات
je mélange mes ingrédients. نضيف صفار ديال البيضة. Je rajoute le jaune d'œuf, الزبدة مع الزيت. Je rajoute la matière grasse, الخل, le vinaigre, ماء الزهر, les fleurs d'oranger. نخلط المكونات ونعجن بالحليب. غادي نضيف شويه بشويه تنحصل على عجين رطب. Je rajoute le lait petit à petit jusqu'à obtenir une pâte. كما كتشوفوا معايا العجينه ديالي رطبه وما كتلصقش في اليدين. ما بات est souple, elle colle pas aux doigts. والكميه اللي بقات عندي ديال الحليب, la quantité du lait qui restait. ومباشره فوق سطح العمل غادي نسرح العجينه ديالي اللي رشيتها بشويه ديال الفرينه. نسرحها مزيان. Je vais étaler ma pâte sur un plan de travail légèrement fariné. قطعه مربعات صغار. Je découpe des petits carrés. نلصق الاطراف ونشكل cornet. Je vais souder les deux côtés et je vais former des cornets. Il faut bien souder pour qu'ils s'ouvrent pas pendant la friture. نلصق مزيان باش ما تحلش لينا القليان. نستمر حتى نكمل العجينه اللي عندي. مباشره بعد ما ساليت واحد المقله اللي فيها الزيت وكما العاده كتكون سخونه نقلي الكورني ديالي على نار خفيفه. Je vais frire mes cornets dans l'huile bien chaude sur un feu doux. كما كنحصلوا على اللون الذهبي ما نخلوهمش يتحمروا مزيان. Mes cornets doivent obtenir une couleur dorée. نغطسهم في العسل. Je vais les tremper dans le miel. وبعد ما كملت وجدت واحد الحشوه. خديت اللوز شرائح حمرته وهرمشته وحضرت واحد الكراميل بالزبده المالحه. خلطت الكراميل مع اللوز وعمرت لي كورني ديالي. Pour la garniture, j'ai grillé les amandes effilées concassées et j'ai préparé un caramel au beurre salé. J'ai mélangé les deux et j'ai garni mes cornets وقدمتهم بالصحة والراحة. رائعين في الشكل, مقرمشين ومذاق رائع. اللوز كيتواتا مع الكراميل وكيعطينا واحد المذاق هائل. Mes cornets sont prêts, croustillants, super délicieux. L'amande qui va très bien avec le caramel. نتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم وتجربوها. وإلا جربتوها ما تنسوش تردوا عليا الخبر. On se donne rendez-vous samedi prochain إن شاء الله pour une nouvelle recette. نتلاقاو إن شاء الله نهار السبت مع وصفة جديدة. دمتم في رعاية الله والسلام عليكم.